السلام عليكم. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن احوالكم وتكونوا بخير وعلى خير. فكما كتشوفوا معايا فيديو جديد على القناة، مجموعة من التصاميم اللي هي راقية وانيقة لاول مرة غادي تشوفوها. فإلا كنتي اول مرة كتشوفي القناة ما عليك الا تنضمي للقناة، تفعلي جرس التنبيهات هكا باش يوصلك كل جديد. فنبداو la vidéo ديالنا بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة مباركة وسلاما تاما. فهنا كي جات هاد الجليليبه جات غزاله ما شاء الله وانيقه. شوفوا معايا الخدمة ديالها كيفاش جات، شوفوا معايا بالنسبة للطرز كيفاش جا، فهي غزاله ما شاء الله وانيقه. وهذا موديل اخر كما كتشوفوه معايا بالنسبة للجليبات، بالنسبة للنساء اللي كيعجبهم هذا اللون الابيض. شوفوا اللوينات البنات، كاين واحد التناسق، هي لوحة فنية. شوفوا كيفاش الالوان كيفاش نسقاتهم ما شاء الله، والخدمة ديال الراندا كيفاش مخدومة، وهنا الضريسات في اليدين والخدمة كيفاش جات ما شاء الله. كتبان جليليبه انيقه ورائعة ومتميزه. شوفوا معايا ما شاء الله على جليليبه كيفاش بانت. هنا la vidéo كيقربكم اكثر لهاد الجليليبه كيفاش ملبوسه. شوفوا معايا كذلك هذا الموديل هذا اللي جا مختلف على اللي شفناه من قبل. شوفوا معايا بالنسبة للطرز كيفاش جا في القفطان، والطرز كيفاش جا في الجليبه الفوقانيه، الخدمة ديال الراندا البنات كيفاش جات، فهي انيقه ما شاء الله على الخدمة كيفاش جات غزاله ما شاء الله. بالنسبة للون، بالنسبة لهذا اللون الازرق الملكي كيفاش جا مع هذا اللون الاخر جا غزال ما شاء الله. وهنايا موديل اخر كما كتشوفوه معايا، فهو موديل انيق متميز. بالنسبة لهذا اللون ديال الكاشير كيفاش جا مع ال turquoise جا غزال ما شاء الله وانيق. شوفوا معايا البنات، فهنا la vidéo كيقربكم اكثر لهذا الموديل هذا. فبقاو معايا مازالين موديلات غزالين انيقين، جليبات نسك في وحده اخرى. فإلا عجبتك القناة ما تبخليش علينا بالضغط على زر اعجاب واشتركوا في القناة هكا باش يوصلكم كل جديد. شوفوا معايا كذلك هذا الموديل هذا بالنسبة للوينات كيفاش جاو غزالين. فجميع هاد الجليبات هادو غزالين ما شاء الله وانيقين. وهنا كما كتشوفوا معايا موديل اخر بالنسبة للجليبات السخيخنين ديال البرد، هنا باللون الاسود. وهذا موديل اخر كما كتشوفوه معايا اللي كيجي بالشبيكه. شوفوا معايا البنات بالنسبة للعيد اللي كتوجد العيد ديال رمضان ان شاء الله. شوفوا معايا كيفاش جاو هاد الجليبات، فهما جاو غزالين ما شاء الله وانيقين. وهنا بالنسبة للأزرق الملكي كيفاش جا البنات غزال ما شاء الله وأنيق. فكملوا la vidéo حتى الاخر هكا باش تعرفوا على الجديد اللي كاين. وهذا موديل اخر كما كتشوفوه معايا كي جا غزال ما شاء الله وانيق. شوفوا معايا البنات الخدمة كيفاش جات ما شاء الله. شوفوا معايا بالنسبة للعنق كيفاش جا، وعند القبيب كيفاش جا، في اليدين. وهذا موديل اخر بالنسبة للخدمة ديال المعلم برشمان كيفاش جا، والعقيدات. فهنا كيبقى نفس الموديل فقط لاختلاف اللون. وهنايا البنات موديل اخر كما قلت لكم دائما. فهم موديلات واحد ما كيشبهش الاخر، كلهم انيقين، تصاميم مختلفة. شوفوا معايا البنات بالنسبة للخدمة ديال المعلم كيفاش مخدومة هنايا ما شاء الله. وهاد الجلبه هادي كذلك البنات كيفاش جات، شوفوا معايا واحد الخدمة اللي هي رائعة وانيقه. وهاد التشكيلات هادو ديال الجلابه بالنسبة ديال البرد، بالنسبة للثوب ديال البرد، شوفوا معايا الخياطة هادي كيفاش جات انيقه حتى هي غزاله ما شاء الله. وهذا موديل اخر كما كتشوفوه معايا. شوفوا معايا بالنسبة للقبه البنات هنايا الليتين كيفاش les manches كيف كيجيو واسعين. فهنا الا كنتو كتشوفوا بالنسبة لهاد الفصاله هادي جاية بحال الفصاله اللي كانت ديال قديما شحال هادي. فهنا la vidéo البنات كيقربكم لكاع التصاميم اللي كاينين. موديل انيق متميز البنات. فما تنسوناش نخلو la vidéo يوصل لاكبر عدد من اللايكات. وهادو موديلات اخرين بالنسبة للبرد البنات. فهذا موديل متميز وانيق، شوفوا معايا الخدمة هنايا الصورة كتقربكم اكثر لهاد الجليبه هادي. شوفوا معايا هنا لون مختلف على اللي شفنا من قبل.